السلام عليكم، مرحبا بكم من محلات اسطنبول. راهي دخلت بضاعة جديدة، رانا من الحقل مباشرة. مرحبا بكم خالتنا، وكاين جديد، هاي دخلت سلعة ما شاء الله ربي يبارك، سلعة لوز ربي يبارك. دخلتنا بزاف بزاف les articles بزاف، نوريكم شوية. دخلتنا الفوطة، ال couvre-lit، sortie de bain، كاين بزاف حوايج. هاي دخلت هذه الفوطة تاع العرايس، هاي 250 الف، سومة هايلة ربي يبارك. العرايس هاي تجي فيها six pièces كيما راكم تشوفوا، دير 250 الف، راهي solde، سومة هايلة. كاين les modèles بزاف بزاف، كاين هكذا، كاين هادو تاع les pompons، هادو هكذا، كاين هادو، كاين بزاف les qualités وسومة هايلة ربي يبارك. عندنا هادو ستة ثاني 220. دخلت ثاني sortie de bain، sortie de bain تاع رجال، فيها les couleurs، les motifs تاع les marques. هذه تاع les marques ثاني راهي سومة هايلة، فيها les couleurs، les motifs، درنا لها prix في الشباب، سومة أرض أرض. هذه راهي دير 300، 300 ألف. هذه كاينة هذه تاع نساء هكذا ثاني، هذه دخلت فيها les couleurs، les motifs بزاف بزاف، rose، beige، marron، gris، دير 250 ألف. كاين دخل هذا ثاني ال couvre-lit هذا، ها فيه les couleurs، فيه ال rose وفيه البيج وفيه ال blanc، يجي six pièces، خرجة تاع عرايس باهية ياسر، سومة هايلة. هذا راه يدير 480 ألف، سومة ما شاء الله. هاي دخلت الزورة، الزورة كاينة في ال cinq pièces، كاينة اللي وحدها. دخل هذا ال plaid اللي تحبوه، ال plaid بالمخاد تاعو هكذا كيما راكم تشوفوا، plaid ومع المخاد تاعو، كبيرة كبيرة، سرير 240 على 260. دخلنا ال housse، هذا housse تاع السرير، كاين تاع بلاصة تاع زوج، راهو كاين جديد. مرحبا بكم، رانا درنا كل يوم جديد، راه كاينه ال solde، راه كاين مازال متواجد. كاين هذا ثاني تاع les pompons هكذا، كاينه هذه ال sortie de bain ثاني هايلة ربي يبارك، ال sortie de bain فيها les couleurs و les motifs، فيها الوان هايلين، فيها quatre pièces، فيها الفوطه وفيها ال sortie de bain، فيها البابوش، فوطه كبيرة فوطه صغيرة، quatre pièces و les couleurs تاعها كل هايلين، فيها ال grenat، فيها ال rose، ال beige. ها هذه راهي دايرة 450، سومه هايلة، coton 100%، حنينه وخشينه، هاي تجي محفره هاي كيف تجي. كاين هذا ال couvre-lit تاع العرايس، هذا ثاني دخل هايل هذا، فيه quatre pièces، يجي كيما راكم تشوف هايل ثاني ما شاء الله، فيه ال rose وفيه البيج وفيه ال blanc، دايرين له bon prix، سومه هايلة. مرحبا بكم. كاين هكذا هذا في الواعر، هذا فيه six pièces بال dentelle هكذا في البروكار كيما راكم تشوف. دخلت الزاورة هذه تاع الدونتيل، هذه فيها ال six وال huit، تجي فيها les pierres هكذا بالدونتيل، ها كيما راهي في التصويره، ها فيها les couleurs، فيها ال grenat وال beige وال rose، كاينه هكذا في ال six وكاينه هكذا في ال huit. ها هذه ثاني هايلة هذه ربي يبارك، فيها les motifs، فيها les couleurs، فيها ال rose وفيها البيج، فيها ال blanc، فيها ال grenat، فيها les couleurs. les bottines ثاني دخلونا هذه les bottines هكذا، هذا ها trois pièces، هذا ثاني راه باهيه، كان جديد هذا، qualité جديدة، ماهوش كيما اللي موالفين في الدار. ها كيما شوف كيما بيه بالمخاد تاعو كبير في ال métrage كلش. هذا راه سومه هايلة، هذا يدير 400 الف ومليحه. اروحوا شوف la qualité راهي باهيه بزاف. هكذا كاينه الزوره تاع الولاد، كاينه زوره تاع الولاد، كاينه تاع 320، كاينه تاع 250 الف تاع الولاد، كبيرة كبيرة في ال métrage. مازال كاين جديد، روحوا مرحبا بكم. المحل راه متواجد قدام lycée فرحات عباس، طريق اللور double voie. مرحبا بكم عند محلات اسطنبول، ورانا ديما مع جديد. مرحبا بكم، ساعدوكم في السومه، راهي كاينه اسوام ما شاء الله، ما كاينش منافس في السوق ان شاء الله، رانا دايرين bon prix. مرحبا بكم.